الحمد لله على سلامتها يا ابو عزو. الله يسلمك، طمنينا. عفاف حبلة، حبلة يا ابو عزو. حبلة؟ ان شاء الله الله بيطعمكم الصبي، الف مبروك، بخاطرك. الله يبارك فيكي، مع السلامة. هذا الحساب اللي كنت حاسبه. شو بدنا نعمل يا بي؟ ما بعرف، ما بعرف. بعد كل شيء عمله فينا بدك يعني رجعك لإله؟ والله لو بيضل يوم واحد بعمري ما رح خليه يحلم بظفرك. أنا قصدي مشان يربى هالولد مع أبوه يا أخي. الولد رح يربى عندي هون بهالبيت. فشر بنص عينه يشوفه للولد أو حتى يلمحه. حاجتك نطوطة مثل الزراعي. صياح من حقه يشوف ابنه، من حقه بالشرع وبالقانون. لا مو من حقه، وحتى إذا من حقه ما رح اسمح له. خلاص واسكت ولا تفتح تمك أنت. عفاف. نعم يا أبي. رجع لعند صياح ما في، والسيرة سكرية، لا تفتحيها مرة ثانية. ها؟ مثل ما بدك يا أبي. وأنت كمان شو ما بيصير بيناتنا ما بدي إياك تواجهه، بعد عنه، اتركه إلي، أنا بعرف شغلي معه. أمرك يا أبي أمرك، بشيت إنه ترجع له. عزو خراس.